مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. الحقيقة النهاردة عندي أخبار تكون كويسة وأخبار مش كويسة، أخبار تحزن وتبكي، يعني حاجة بجد محزنة. أول خبر، تخيل قال لي لو عايز تلعب معانا هتغير اسمك بدل أبانوب لمصطفى. أول نادي، إيه الكلام ده؟ تاني قال لي لو عايز تلعب معانا هتغير اسمك بدل مينا لمصطفى. او النادي رياضي للأقباط يفتح ذراعيه لكل المصريين. مينا بنداري أسست النادي. لا أتحدى، ده مينا بنداري بيقول كده عشان أتحدى العنصرية والطائفية في كرة القدم. 10 فروع على مستوى الجمهورية والإقبال منقطع النظير. مينا بنداري شاب مسيحي في مقتبل العمر، لم يتجاوز 23 سنة، بيدرس نظم ومعلومات، لاعب كرة قدم موهوب، عاشق للكرة، بينمي نفسه. إن تكون موهبته الكروية الطريق إلى المجد والشهرة. شأنه شأن الكثيرين من الناشئين والشباب، وظن أن موهبته هي بوابة المرور إلى عالم الساحرة المستديرة، لكنه اضطر أن يعتزل لعب الكرة إجبارا في سن 18، ليس بسبب إصابته أو ما منعه من تحقيق الحلم الطفولة، ولكن بسبب هويته الدينية والتي كانت الحائل أمام تحقيق طموحه. قرر مينا أن يتحدى العنصرية والتمييز الديني في فكرة أو في كرة القدم، فقرر تأسيس أول نادي رياضي قبطي لكل المصريين، أطلق عليه اسم جي سوي، أي أنا أستطيع، وأنشأ له فروعا في المحافظات ليحقق أحلام الصغار والشباب الذين تحطمت أمالهم وأحلامهم على صخرة التعصب الكروي رغم موهبتهم. كان لنا هذا الحوار مع الكابتن مينا بنداري، وقناة الملكة والأمير هتقول الحوار. سين، حدثنا عن رحلتك مع كرة القدم، ولماذا اعتزلت في سن صغير رغم عدم إصابتك. جيم، كنت أتمتع بموهبة كروية كبيرة في كرة القدم، وخضت تدريبات شاقة لأصل إلى أعلى فورمة، حتى إذا تقدمت لأحد الأندية أحوز القبول لمهارتي وكفاءتي التي هي المعيار الأساسي في كرة القدم، وأحقق أحلامي بأن أصبح لاعب كرة مشهور. فتقدمت للاختبارات في نادي كبير في منطقة الشاطئ بالإسكندرية ونجحت بالفعل، وبعد شهر ونصف عرفت أن العائق في سبيل قيدي بالنادي هو هويتي الدينية، والتي يكشف عنها اسم طلب مني أحدهم تغيير اسمي للاستمرار، لكنني رفضت، فكان تعليقه على ذلك: يا خسارة، تركت النادي مرغما وذهبت لنادي آخر في منطقة أبو قير. اختبروني ونلت القبول، ولكن لم يتم قيدي، واستمرت على دقة الاحتياط شهر كامل، لم أشارك سوى دقائق قليلة في بعض المباريات الودية، حيث أن اسمي كان للمرة الثانية السبب في إهمالي، واستخدموا طرق غير مباشرة عشان يطفشوني. فتركت النادي بعد أن أيقنت أن هويتي الدينية ستكون العائق، واعتزلت مرغما سنة 2015 وأنا عندي 18 سنة. ماذا فعلت بعد اعتزالك الكرة في سن مبكر؟ فكرت أن أحل مشكلة اللاعبين المسيحيين في مصر المستبعدين من الانضمام لأندية الكرة بسبب هويتهم الدينية وليس لعدم كفاءتهم. أخذت دورة تدريبية في نقابة المهن الرياضية بالإسكندرية، وحصلت على شهادة تتيح لي التدريب، وأصبحت أصغر مدرب كرة قدم في سن 23 سنة، والشهادة معتمدة من منطقة
الكرة واتحاد الكرة، ثم عملت بحث ودراسة عن تجربتي مع كرة القدم عنوانها التمييز بين المسيحيين والمسلمين في كرة القدم، وسألت لماذا لا يذهب أبناء المسيحيين إلى الأندية الرياضية، وكان الرد لأنهم يعرفون مسبقا أنه سيتم رفضهم من قبل المدربين والإداريين في هذه الأندية، ليس بسبب افتقادهم للكفاءة أو الموهبة، لكن بسبب هويتهم الدينية، أي لأنهم مسيحيين. وبالمعتاد يرفض الأهل أن يتعرض أبنائهم لمقارنة من نوع هذا رفض لأنه مسيحي وهذا قبل لأنه مسلم، وللتعويض عن حرمانهم من ممارسة ولعب الكرة في الأندية الرسمية يضطر المسيحيون إلى الذهاب إلى دوري الكنائس. هل دوري الكنائس يفي بالهدف؟ ج. رغم أنه له جانب إيجابي وهو إشباع الهواية والرغبة في لعب الكرة، إلا أنه في الوقت ذاته له جانب سلبي، حيث أن الكنيسة لن تنمي موهبة اللاعب وتثقلها لافتقارها لمدربين مؤهلين ومحترفين، كما أن دوري الكنائس لا يسمح له بالاشتراك في المسابقات الرسمية التي تشارك فيها الأندية الرياضية، وبالتالي يحرم اللاعب من تمثيل الأندية ومن تصعيده للفريق الأول ومنه إلى منتخب بلاده الوطني. ماذا فعلت لكي تحل مشكلة اللاعبين المسيحيين المرفوضين من الأندية؟ قلت إن مصر لا تحتكر كرة القدم، ومن ثم من يلعب ومن لا يلعب، حيث توجد 52 دولة مشتركة في اتحادات كروية تخضع للفيفا ولوائحها وقوانينها ونظمها، ومن شروط اللوائح ممنوع العنصرية والتمييز. لذلك قمت بتأسيس أول أكاديمية لكرة القدم ضد العنصرية والتمييز، وأصبحت متنافس للاعبين المسيحيين، وأصبح لهم التنفس، ولم تحجبها عن أشقائهم من اللاعبين المسلمين، فهي لكل المصريين، ولا نفعل مثل ما يفعلون في الأندية مع اللاعبين المسيحيين. ووجد الأهالي في هذه الأندية البوابة الذهبية للعبور للعب للكرة لأبنائهم، وتفتح باب الأمل في تنمية مهارات وصقل مواهب أولادهم في أساسيات ومهارات كرة القدم من خلال التدريبات والمباريات، ومن ثم الاشتراك في المسابقات الرسمية من خلال ناديهم جي سوي. لذا قمت بتأسيس أكاديمية كرة القدم باسم جي سويز كلاب، وتعني أنا أكون أو أنا أستطيع. إن أنت تقدر أنك تحقق حلمك بأن تصبح لاعب كرة مشهور. هذه الأكاديمية مفتوحة للجميع، ونقوم بتدريب اللاعبين على ملعب أليكس سبورت في منطقة الساعة بالإسكندرية، حيث نقوم بتأجير نظير اشتراك مالي، حيث يتم التدريب مرة أسبوعيا في الشتاء بسبب الدراسة والمدارس، وفي الصيف مرتين أو 3 في الأسبوع. كما قمنا بتكوين فريق من الفتيات من سن 15 ل 23 سنة بلغ عددهم 25 بنت، نقوم بتدريبهم حتى لا تحرم البنات من لعبة كرة القدم. أما البنين فالأكاديمية مفتوحة للأولاد من 6 سنوات وحتى 33 سنة، ويصل عدد اللاعبين إلى 180 في الصيف. هل اشتركتم في المسابقات الرسمية؟ نعم، من خلال هذه الأكاديمية قمت بتأسيس أول نادي قبطي لكرة القدم في مصر تحت اسم نادي جي سوي، وذلك في 2/6/2015. واشتركنا هذا الموسم في مسابقة الدوري العام القسم الرابع بالفريق الأول، ولكن تحت اسم نادي المصري السكندري بفيكتوريا، وهذه لها قصة أخرى. المهم الفريق الأول يضم 25 لاعبا مقيدا في المنطقة، وبالتالي في اتحاد الكرة منهم 20 لاعب قبطي و5 لاعبين من أشقائهم المسلمين، وكلنا مصريين. كما اشتركنا في مسابقات منطقة الإسكندرية بفريقين للناشئين الأول من سن 12 ل 15 سنة، وعدد اللاعبين المقيدين
30 منهم 18 مسيحي و12 مسلم، والتاني من 16 ل 18 وعددهم 25 لاعب مقيدين منهم 18 مسيحي و7 أشقائهم المسلمين. نرجع لحكاية تحت اسم نادي المصري. هل هناك مزيد من التوضيح؟ هذا النادي الشعبي رغم أنه مشهر في منطقة القرى واتحاد القرى، إلا أنه لا يشارك في المسابقات الرسمية لعدم وجود لاعبين، وبالتالي تكوين فريق يشارك به، وأيضا لقلة موارده المالية التي هي عصب كرة القدم. هل كلامك يعني أن هناك مشكلة ما؟ الكرة حاليا قائما على الاستثمار، فالمال عصب الكرة، والمشكلة تكمن في وجود أندية شعبية لها مقرات ومشهرة ومسجلة تتبع وزارة الشباب والرياضة، لكن بعضها غير مشارك في المسابقات التي تنظمها المنطقة التابعة لها، وبالتالي اتحاد الكرة لسببين: الأول ليس لديها لاعبين تكون بهم فريق تشارك بهم، وأيضا ليس لديها مدربين وإداريين. ثانيا ليس لديها الإمكانيات والموارد المالية لتنفق على الكرة، فيضطرون لبيع اسم النادي لمن لديه فريق كرة ويستطيع أن يشارك في الدوري، ولكنه ليس لديه مقر مشهر ومسجل، فمن خلاله يشاركون بفريق للكرة باسم ناديهم فيلعبون تحت اسم النادي المشهر. يعني أندية لها مقار ولا تشارك لأنه ليس لديها فرق للكرة، وأندية لديها فرق للكرة وتريد أن تشارك ولكن ليس لديها مقر. هذه هي المعادلة. فنادي جي صوي الذي أسسناه ليس لديه مقر ولا ملعب للتدريب واللعب، حيث أن الإمكانيات المادية تقف عائق أمام شراء مقر للنادي وتوفير ملعب، بينما لدينا فريق أول يشارك رسميا وفريقان للناشئين يشارك رسميا لكن تحت اسم نادي آخر. الصعوبة الأكبر أن قانون الرياضة الجديد اشترط ألا يقل المقر عن 1500 متر، بينما في القانون القديم هناك أندية لها مقار عبارة عن شقة أو دكان يحمل يافطة باسم النادي. فمن أين لنا بالإمكانيات المادية الضخمة المطلوبة؟ لم نجد من يدعمنا من الإكليروس أو رجال الأعمال أو حتى راعي للنادي، مما اضطرينا لحل هذه المعضلة أن نلعب تحت اسم نادي مشهر، وهذا ما فعلناه بالإسكندرية وما يجاورها من محافظات تحت اسم المصري، وفي القاهرة وما يجاورها من محافظات تحت اسم الهلال، وفي سوهاج بالتحديد وما يجاورها من محافظات تحت اسم نيل سوهاج، وهكذا. هل تعرف أن هناك نادي في القاهرة شين ميم عرض اسم النادي مقابل 5000 جنيه، ونادي آخر عرض اسم النادي مقابل 7000 جنيه؟ معنى ذلك أن الإمكانيات المادية تقف عائقا كبيرا لديكم. كيف إذن تتفقون على فرق الكورة بالنادي؟ هل لديكم من شراء الاسم وتأجيل الملاعب ورسوم الاشتراك والتنقلات وغيرها؟ نعتمد جيم في ذلك على إمكاناتنا الذاتية، وهي عبارة عن الاشتراك الرمزي الذي يدفعه كل لاعب وهو 100 جنيه شهريا، ويتحمل كل لاعب طقم الملابس الخاص به، كما يتحمل اللاعب رسم القيد للفريق 150 جنيه والناشئ 45 جنيه. ومن اشتراكات اللاعبين تكون المصاريف الأخرى للنادي من تأجير ملاعب ورسوم تحكيم المباريات والمواصلات، حيث أن الاشتراك في المنطقة التابعة لاتحاد كرة الفريق بالقسم الرابع 3500 جنيه، وكل فريق من الناشئين 250 جنيه، تأجير ملعب ساعتين 300 جنيه، أكاديمية الخماسي الساعتين 240 جنيه، رسوم التحكيم للفريق 500 جنيه عن كل مباراة على ملعبنا، وتأجير الملعب 300 جنيه عن مباراة على ملعبنا، والناشئين 300 جنيه عن كل مباراة على ملعبنا، رسوم تحكيم 300 جنيه عن كل مباراة على ملعبنا. أما اللعب مع الفرق الأخرى خارج ملعبنا في الدوري أي على ملعبهم لا ندفع تحكيم ولا تأجير ملعب حسب نظام المسابقة، فقط نتحمل مواصلات وأقل مشوار بالأتوبيس 700 جنيه، وأحيانا نضطر للتكملة من جيبي. هل لديكم فروع في باقي المحافظات؟ جيم: نعم، حتى الآن 10 فروع في كل من الإسكندرية
والقاهرة والبحيرة ومطروح والغربية في المحلة وطنطا والأقصر وسوهاج وأسيوط والمنيا، والبقية تأتي. هل وجد الإعلام الطريق إليكم؟ عملنا صفحة على الفيسبوك لنادي جي سوي، ولنا فيديوهات على اليوتيوب لنشر أخبار النادي والأكاديمية، وسجلت أحاديث عن التجربة مع عدة قنوات ومن خارج مصر مع الحرة الأمريكية وقناة من فرنسا وقناة من أسبانيا وبي بي سي والمنظمة الدولية العربية وعدد من الجرايد والمواقع في مصر ومجلة من المجر ومجلة من بريطانيا. ولكن هذا أول حوار وبهذه التفاصيل ليصل صوتنا لمن يهمه الأمر. أمنيات لكم في نهاية الحوار أن نجد راعي يدعم هذا النادي، دي كل أمنياتي، وأن تسلط عليه الأضواء، وأن نجد التشجيع من الجميع دون عقبات، والصعود من القسم الرابع إلى الثالث ثم إلى الثاني ثم إلى الأول، أي إلى دور الأضواء والشهرة. وأجد فيك أنت شخصيا الدعم الإعلامي والمعنوي، لأني أعرف مدى اهتمامك بقضايا التمييز ضد الأقباط، وخاصة اهتمامك بالتمييز ضدهم في كرة القدم. صدق أو لا تصدق، إنشاء أكاديمية لكرة القدم يلعب بها المسيحيون والمسلمون معا. الكابتن مينا بنداري، التعصب العنصرية ضد الأقباط في الملاعب المصرية أصبح جدير الذكر، وإحنا نعلم ما عمله اللي عمله إكرامي مع مينا قبل كده وغيره وغيره وغيره. ومنذ اللاعب هاني رمزي لم يوجد شخص مسيحي لاعب مصري بالفرق سواء الأهلي أو الزمالك مصريين. وكما تذكرنا قول البابا شنودة لما قال هو يعني مفيش شخص مسيحي ولا واحد مسيحي بيعرف يلعب كورة. احنا عارفين كل الكلام دوت، لكن عشان في الرئيس السيسي غير هذا الفكر الإرهابي، الفكر اللي كله عدم مواطنة، وفكر كله حيادي، وفكر كله عنصرية. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأنا واثق إن شاء الله إن الفيديو ده يعجبكم، وربنا يبارككم، وأتمنى لكم كل الخير والسعادة. يا رب تكونوا بأحلى سعادة وخير. سلام الرب يكون معكم، أمين. ما تنسوش تشتركوا بقناتكم قناة الملكة والأمير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، قناتكم قناة الملكة والأمير. أنا كنت بنزل فيديوهات اللي بتثير الجدل والنقاش، والناس بتفتكر ان انا بكذب عليهم. انا بجيب من مواقع حاجات وربما تكون حقيقية وغير حقيقية، لكن ده لو هيزعلكم مفيش داعي للكلام دوت خالص خالص. وهجيب لكم تكون اخبار حقيقية يقينية يكون متأكد فيها بنسبة كبيرة تزيد عن 70%. عندنا بعض الاخبار بيان عاجل من رئاسة الجمهورية للشعب المصري. ماذا قال؟ قال السفير بسام راضي المتحدث باسم رئاسة الجمهورية أن مصر لديها 3.6 مليون طن كيلوغرام تخزيني من القمح، بالإضافة إلى توفر كل عوامل الحفاظ عليه من تهوية والحفاظ عليه من القوارض والاتصال بين الصوامع وبعضها البعض إلكتروني. وأضاف بسام راضي خلال مداخلة هاتفية له ببرنامج الحكاية أن كل هذا تم خلال ال7 سنوات الماضية، مما خفف من آثار أزمة حرب روسيا في أوكرانيا على مصر. طيب، حرب روسيا في أوكرانيا على مصر، مشيرا لأن مصر بذلت مجهودا كبيرا في إنتاج والتوسع في زراعة القمح بشكل أفقي، كما عملت على زيادة إنتاج الفدان ليصل إلى 20 أرداب قمح في الفدان. وفيما يخص محصول الأرز، فمصر لديها إنتاج ذاتي وكبير من الأرز، بالإضافة إلى أن السكر لدينا منه مخزون كبير واستراتيجي، مشيرا إلى أن الرئيس عبد الفتاح السيسي وجه برسالة طمأنينة للشعب المصري. طالع خبر آخر بعد تكفل الدولة بعلاج سمير صبري. تحياتي للرئيس السيسي. أعرب الفنان سمير صبري عن سعادته لتواصل الرئاسة المصرية معه وتكفل الدولة بعلاجه، قائلا: الدولة المصرية تحركت وشعرت إن ال60 سنة اللي قدمتهم للفن والإعلام ما راحتش هدر. شكرا. ووجه صبري خلال اتصال هاتفي برنامج مساء السبت التحية للرئيس عبد الفتاح السيسي، قائلا: تحياتي وقبلاتي للرئيس، وشكرا انه رجع مصر للمصريين وافريقيا، وانه بيخلي باله من الناس ومن حد زيي، مضيفا: ادعوا لي ولما اخف هاجيلكم. وشكرا على كل زملائي الفنانين، وخليكم مع الرئيس السيسي لانه الوحيد اللي يقدر ينقذ مصر.
وقدم الدكتور أشرف زكي نقيب المهنة التمثيلية خالص الشكر والتقدير للرئيس عبد الفتاح السيسي بعد إصداره توجيها بعلاج الفنان سمير صبري. وقال زكي خلال مداخلة هاتفية مع الإعلامية عزة مصطفى برنامج صالة التحرير المذيع على قناة صدى البلد أن الرئيس عبد الفتاح السيسي أول رئيس يهتم بالفنان المصري ومتابعة حالتهم الصحية مع توفير معاش لهم، كما قام بزيارة عدد كبير من الفنانين خلال مرضهم. وهذا منقول من أخبار اليوم. رئاسة الجمهورية بتقول عفوا رئاسة الوزراء مستحيل أن نرسل طائرات لإجلاء المصريين في أوكرانيا. يا ترى إيه السبب؟ قال السفير نادر سعد المتحدث باسم مجلس الوزراء تعليقا على إجلاء الطلاب المصريين من المدن الأوكرانية بعد الغزو الروسي لها أن مجلس الوزراء لديه غرفة أزمات دائمة وتتعامل مع كل الأزمات الطارئة، وحاليا تتعامل مع الأزمة الروسية الأوكرانية وتقدم تقاريرها لرئيس الحكومة. وأوضح نادر سعد في مداخلة هاتفية خلال برنامج كلمة أخيرة التي تقدمه الإعلامية لميس الحديدي على شاشة أن تلك التقارير تتعلق بكل الجوانب التي تؤثر بها الأزمة على مصر وفي طليعة المصريين في أوكرانيا وفي مقدمتهم الطلاب في الجامعات الأوكرانية. وحول العالقين من الطلبة هناك قال الغرفة تتابع المصريين الموجودين في أوكرانيا خاصة الطلبة باعتبارهم الفئة الأكثر طلبا للخروج من أوكرانيا في الوقت الحالي، بالإضافة إلى القمح وكيف ستؤمن مصر احتياجاتها منه فضلا عن أسعار البترول العالمية وتأثير ذلك على الموازنة المصرية. وأشار إلى أن الأزمة متشعبة بها العديد من الجوانب قائلا الأزمة متشعبة ونتمنى أن نجتازها بأقل الخسائر. وحول أعداد المصريين في أوكرانيا وخطة الإجلاء قال التعامل حاليا خلال السفارة المصرية في أوكرانيا تنشر نصائح وإرشادات على رأس الساعة للمصريين هناك، حيث أن الإرشادات في أوكرانيا للمصريين تختلف بالنسبة للمقيمين في الشرق والجنوب والوسط مقارنة بالغرب، حيث أن الأولى هي الأكثر صعوبة حيث أن الطرق بها غير آمنة مقارنة بالغرب الذين بإمكانهم الانتقال إلى بولندا أو رومانيا وسلوفاكيا. وأكد أن كل من يرغب في الانتقال لتلك الدول الثلاث عليه الاتصال مباشرة بالسفارة المصرية في كييف حيث تسهل مهمة الدخول له، خاصة وأن تلك الدول تمنح النازحين تأشيرة مؤقتة مدتها 15 يوم وخلالها يكون الطالب تمكن من إيجاد طائرة للعودة إلى مصر. وشدد على أن كل الطلاب اللاجئين بتلك الدول وخلال مدة التأشيرة المؤقتة عليهم الإسراع بالتنسيق مع سفارتنا بها لشراء تذكرة العودة لمصر. وحول وجود خطة إجلاء في ضوء إغلاق المجال الجوي قال لابد من التفرقة بين أمرين بين ما نتمناه وهو أن يعود هؤلاء الطلاب اليوم قبل غد. لكن السؤال هل يمكن الإجلاء عبر إرسال الطائرات؟ الإجابة هذا مستحيل بالوضع الحالي حيث أن الأجواء الأوكرانية مغلقة لأنها دولة في حالة حرب، ومن المستحيل مجرد التفكير بذلك التوقيت سواء من مصر أو غيرها من الدول. وكشف أن نسبة الطلاب المصريين مقارنة بالجالية الأجنبية في أوكرانيا من الطلاب تبلغ 4%. فوفقا لإحصائيات الجامعات الأوكرانية هناك 80,000 دارس من الأجانب أكبرهم من الهند، وهي تقوم بنفس ما تقوم به مصر في التعامل مع الأزمة عبر الثلاثة دول الحدودية. وهذا ما نقلناه من أخبار اليوم. الفنانة جالة فهمي توفاها الله. جالة فهمي لم يحضر جنازتها غير هؤلاء برغم أن حضر في فرحها 100 فنان. شيعت منذ قليل جنازة الفنانة جالة فهمي من مسجد مصطفى محمود بمنطقة المهندسين التي رحلت عن دنيانا قبل أن تكمل عامها 60 تاركة المجال الفني منذ ما يقرب من 20 سنة دون تحديد سبب الاعتزال والإخفاء وتشييع جسمان جالة فهمي. جالة فهمي التي ابتعدت عن عالم الفن بعد أن كان اسمها وصورتها ملء السمع والأبصار رحلت دون أن يشارك نجوم الفن والغناء في جنازتها، فلم يحضر سوى 5 أفراد وهم زوجها السابق الموسيقار عمر خيرت ونقيب الموسيقيين أشرف زكي والفنانة دنيا سمير غانم ومدحت صالح وميرفت أمين وأيمن عزب عضو مجلس النقابة. جالة فهمي حضر فرحها 100 شخص. جالة فهمي في نجوميتها كانت تخطب الأنظار في شهر سبتمبر سنة 1980. نشرت مجلة الموعد اللبنانية التي توقفت عن الصدور تغطية خاصة عن حفل زفاف جالة فهمي الأول من كريم طارق زغيب، وهو الحفل الذي حضره أكثر من 100 فنان. وعنوان المجلة في ذلك الوقت 100 نجم في فرح بنت المخرج كونها ابنة المخرج الراحل أشرف فهمي. حفل الزفاف كان مذيع سهرته الفنان حسين فهمي والفنانة ميرفت أمين، أما الحضور كان أبرزهم صالح سليم، طارق سليم، سعد الدين وهبة، إحسان عبد القدوس، أحمد رجب، سناء جميل، لويس جريس. أما من نجوم الفن نادية لطفي، نبيلة عبيد،
نور الشريف وبوسي وفريد شوقي ونيلي ومحمود عبد العزيز وهدى رمزي وآلا فؤاد وشقار وإيمان وأحمد مظهر وفكري أباظة وأحيا الفرح الفنانة الراحلة شادية وعازب الأجور عمرو سليم. هي دي الدنيا، ملهاش غير اللي لو مؤاخذة يعني اللي ليه وساطة. ولما أبوها المخرج مات وهي بعدت عن كل الكلام دوت، ما بقاش فيه فخر ولا في اي حاجة ان حد يروح لحد. لكن انا واثق ان الدنيا جميلة والدنيا حلوة، وان شاء الله نكون في سعادة وفرح. شكرا لكم احبائي واعزائي، ولكم مني كل الفرح والتقدير والسلام، ورب يكون معكم امين. شكرا لكم، ولا تنسوا تعليقاتكم ولايكاتكم الجميلة.